المطلوب منا الآن أن نقوم بتبسيط الجذر التكعيبي لثمانية A تربيع B للقوة خمسة C للقوة ثلاثة. الآن أسهل طريقة لتبسيط جذر تكعيبي كهذا هي أن نجد عوامل المقدار الموجود داخل رمز الجذر ونصنفها إلى مكعبات كاملة ومكعبات غير كاملة، والمكعبات الكاملة يمكننا أن نأخذ جذرها التكعيبي وبالتالي نخرجها خارج رمز الجذر، والباقي يمكننا الاحتفاظ بهم تحت الرمز الجذري. فهنا أولا نلقي نظرة على ثمانية ونجد إذا كانت مكعب كامل حسنا إنها كذلك عبارة عن مكعب كامل، ثمانية عبارة عن 2 ضرب 4 وأربعة عبارة عن 2 ضرب 2، إذن 8 تساوي 2 ضرب 2 ضرب 2 أو هي 2 للقوة 3، 8 تساوي 2 للقوة 3، أو يمكن أن نقول أن جذر التكعيبي لثمانية يساوي 2. إذن بالفعل 8 عبارة عن مكعب كامل. الآن سننتقل إلى باقي القيم الموجودة هنا، ودعوني أعيد كتابة الجذر، سأكتبه هنا وسأبقي 8 على ما هي عليه لأنها مكعب كامل، لذا سأتركها. ثم ننتقل إلى حسنا A تربيع، لن نستطيع استخراج عواملها على شكل A تكعيب مضروبة بقيمة أخرى، أقصد أنه بمقدور ذلك في حال اتبعت طرق خادعة، لكن الآن أود أن أبقيها كما هي A تربيع. إذن A تربيع B للقوة 5 يمكن كتابتها بهذه الصورة، B للقوة 3 ضرب B تربيع، وبهذا أكون قد حصلت على مكعب كامل وجزء آخر غير كامل، لكن على الأقل كان بإمكاني أن أخذ جذرها التكعيبي. والآن نصل إلى C تكعيب، وهي بالطبع مكعب كامل، C للقوة 3، الجذر التكعيبي لهذه القيمة هو C، إذن المقدار كله مضروبا بC للقوة 3. يمكننا أن نعيد كتابة العبارة مع إعادة ترتيب القيم، فتصبح الجذر التكعيبي لثمانية، وهو هذه العبارة الأولى هنا، ضرب الجذر التكعيبي لB للقوة 3، الجذر التكعيبي لB للقوة 3 ضرب الجذر التكعيبي ل C للقوة 3 أو C تكعيب. إذن لقد أوجدنا هذه العبارة، هذه العبارة وتلك، وكانت هذه كل العبارات التي يمكن أخذ جذرها التكعيبي، ويمكنني أن أبقي العبارتان الأخريتان تحت الجذر. إذن ضرب الجذر التكعيبي لدينا هنا A تربيع و B تربيع، إذن A تربيع و B تربيع. الآن مرة أخرى، الجذر التكعيبي لثمانية يساوي 2، الجذر التكعيبي لB للقوة 3 يساوي B. دعوني أستخدم الألوان نفسها حتى لا تختلط علينا الأمور. الجذر التكعيبي لC للقوة 3 هو C، ولا يمكن تبسيط المقدار أكثر، أعني أنه يمكن التلاعب به قليلا، لكن هذه هي أبسط صورة يمكن الحصول عليها لهذا الجذر التكعيبي، أو الجذر الثالث كيفما شئت أن تسميه. إذن ضرب الجذر التكعيبي ل A تربيع B تربيع، وهكذا انتهينا من حل المسألة.